بداية اللغز والغموض. بعد وفاة السلطان حسين عاد البارون إلى مصر مرة أخرى، وفتح قصره وعاش بسلام فيه، وبدأ يستمتع بكل لحظة في القصر بدون مضايقات من السلطان. عاش هو وعائلته في القصر، فكان من الطبيعي تكوين علاقات مع الناس. وتعرفت ابنته آن على فتاة صديقة لها في القصر المجاور تدعى سيلفيا. كانت سيلفيا من عبدة الشيطان. وما أن تعرفت سيلفيا على آن حتى أهدتها هدية غريبة من نوعها، كانت عبارة عن لوحة صليب مقلوب. ومن المعروف أن الصليب المقلوب يستخدم في أعمال السحر وعبدة الشيطان. أخذت آن الهدية وعلقتها في غرفتها، وبالتدريج بدأت تصرفات آن تتغير، حيث خصصت غرفة تمتلئ بالمرايات بالقصر، وكانت تلتقي فيها مع صديقتها سيلفيا، حيث تقومان بعزف موسيقى غريبة والغناء بأصوات عالية. يقال إنهما كانتا تذبحان الخفافيش في هذه الغرفة مع القيام بطقوس غريبة. بدأت عائلة البارون تتعرض لحوادث قتل غريبة في ذلك الوقت، حيث ماتت زوجته في حادث بمصعد القصر، وكان الدم يملأ ذلك المصعد كأن أحداً قتلها. ثم ماتت شقيقة البارون التي سقطت من نافذة غرفتها. وتوالت الحوادث الغريبة بموت 6 خادمات بالقصر، منهن رئيسة الخدم التي وجدوا رأسها مقطوعاً في المصعد. ثم مات شقيق البارون في سرداب القصر بطريقة مجهولة، ولم يبقى في القصر أحد غير ابنة البارون آن الصغيرة، التي أصيبت بمرض نفسي غريب، حيث كانت تبكي وتصرخ بالساعات ولا تتوقف إلا بعد انعزالها في سرداب القصر. جان ولويس نجل البارون رحل إلى بلجيكا بعد كل هذه الحوادث، حيث تحولت حياة البارون إلى جحيم، خاصة بعد موت ابنته في بئر بشكل غامض. وأصيب البارون بمرض نفسي وسافر إلى بلجيكا للعلاج، وتوفي في 22 من يوليو عام 1929. دفن البارون بان في مقابر العائلة بكنيسة البازيليك التي تبرع بها نجله لويس إلى الكنيسة الكاثوليكية بمصر. ومنذ هذا التاريخ تعرض القصر لخطر الإهمال لسنوات طويلة، وتحولت حدائقه التي كانت غناء يوما ما إلى خراب، وأصبح القصر مهجورا. ولم يقربه أحد، وفقدت حديقته نباتاتها النادرة التي لم تجد رعاية من أحد. وقال القانتون بجوار القصر أنهم يسمعون أصواتاً غريبة تصدر ليلاً من القصر الملعون. وفي عام 1982 شاهدوا دخاناً كثيفاً ينبعث من الغرفة الرئيسية للقصر، مما دفعهم للاتصال بالشرطة والمطافئ الذين لم يجدوا أي حريق بالقصر. لم تتوقف حكايات القصر عند هذا الحد، بل تداول سكان مصر الجديدة قصة شبح زوجة البارون التي قتلت في مصعد القصر، وقام البارون بدفنها في مكان غير معلوم بالصحراء. كما انتشرت الأساطير حول مصمم القصر إلكسندر مارسيل الذي يقال إن البارون قتله حتى لا يصمم قصراً آخر يشبه قصره.
كل هذه القصص عما جرى داخل قصر البارون خلفت شعوراً بالرعب وجعلت الكثيرين يصدقون بأنه مسكون، في حين يرى آخرون بأنها مجرد خرافات لا أساس لها من الصحة، وأن شكل القصر الغريب هو الذي يوحي بهذه القصص والشائعات. والآن، هل تصدق بأن القصر كان مسكوناً؟